كما نراه. نعم. وسيبقى إن شاء الله. تواضع كبير سماحة الشيخ. نرى الأستاذ الأكاديمي، ونرى الأستاذ في الحوزة العلمية، ونرى المدرس، ونرى شيخ العشيرة، ونرى الشيب الكبير، الكل تتواضع وتتنازل عن مقاماتها أمام هؤلاء الزائرين. هذا أنا سأتكلم عن نفسي. نعم. الذي تقول عني آية الله، وهذا أنا حاضر أصبغ أحذيتهم. الله أكبر. والله ليش أقولها؟ مو تنازلا، قد أنت ستتصور تواضعا هذا من عندي، وأنا الممنون للحسين، بس أريد يوفقني لهذا المعنى. يا حسين نور عيني يا حسين، هاي وين ألقاها؟ وين أحصلها؟ جزاهم الله خير الجزاء الزائرون، المشاة، وأصحاب المواكب، وأصحاب البيوت، كلهم لا يمكن أن يجازيهم إلا رسول الله صلى الله عليه وآله، إلا أمير المؤمنين، إلا فاطمة الزهراء، إلا الإمام الحسين صلوات الله عليه. فهنيئا لهم، هذه سعادة لهم، وأنا الممنون وهو الممنون يقدم هذه الخدمة للزائر ولهؤلاء الطيبين الأطهار.